aussi اللي معروف كثير واللي très à la mode en ce moment اللي هو le macaron lisse. لهذا الجاتو هذايا رايحين نستعملوا المقادير التاليه. عندنا 550 غرام لوز مرحي مع سكر غلاس اللي هو لو طون بورتون. نقدروا نشروه هكذا واجد ولا نقدروا نديروا لا ميم كونتيتي ستادير 225 غرام لوز مرحي و225 غرام سكر غلاس ونرحوهم مع بعض ونجوزوهم في السيار. دونك يفو لي تاميزي باش نحو لي غران اللي ماشي مرحيين بيان. عندنا 50 غرام بودر دو كاكاو. عندنا 110 غرام بياض البيض البلون دوف. 110 غرام واحد اخر بياض البيض. عندنا 300 غرام سكر. عندنا لا بودر دو تارت اللي نقدروا نستغناو عليها ونعوضوها بان جو دو سيترون. وعندنا 50 غرام تاع الماء. واللي الحشو رايحين نستعملوا لا غاناش بوري اللي سبق لنا ودرناها في الحصص الماضيه نوتامون في لا تارت والشوكولا. رايحين ننطلقوا في طريقه التحضير. دونك نبدا بلا مورينغ ايطاليان. هذا لو ماكارون هذا نقدروا نديروه بون مورينغ فرانسيز بصح في بلدان اللي حاره كيما بلادنا باغ اكزومبل يفو ميو نستعملوا لا مورينغ ايطاليان باسكو ما طيحش. ناخذ دونك une petite quantité de sucre, 2 cuillères à soupe de sucre, نحطهم مع le blanc d'œuf. Je mélange un petit peu à la main. ناخذ le reste تاع السكر. دونك ندير الماء تاعي. دونك سخنت الكاسرول باش سخنتها بالعني باش ما نطولوش ما نستناوش بزاف. دونك نحط لو سكر ونحطهم فوق النار نطيبوهم على 119 دوغري. يعني كيما وريت لكم في لا تارت او سيترون مورينغي نديروا هذاك لو تيست تاع لو كوتو باش نعرفوا باللي لحقنا لا بون تمبيراتور. دونك نخلوه يطيب. اونتر طون ناخذ دونك لو طون بورتون تاعي مع لو كاكاو. نقدر نجوزهم في السيار مع بعض ولا ناخذ ان فوي سيك. je les mélange le fouet باش هكذاك يكون الماكارون تاعي عنده لون متجانس يعني de la même couleur. bien sûr انا راح ندير ماكارون وشوكولا. نقدروا نديروا ان ماكارون بكاع لي فروي سيك يعني بكاع الفواكه الجافة. يسوفي نحيو 10% من لو بوا دي زاموند يعني نحيو 10% من لو بوا تاع اللوز تاع لا بودر داموند ونعوضوها بلو فروي سيك بلا بودر تاع لو فروي سيك اللي نحبوا نستعملوه باغ اكزومبل لا بيستاش. يعني كيما هنا عندنا 225 غرام تاع لوز مرحي نحيو دونك 10% اللي هما 25 غرام نعوضوهم 25 غرام تاع لا بودر دو بيستاش والطريقه نفسها. كي نشوف في لا مورينغ ايطاليان دونك كي يبدا السكر تاعي والماء يبداو يغليو نحطو لو بلون. دونك نحطو لو بلون تاعنا مع الكميه ل 10% تاع السكر نحطوهم يبداو يطلعوا. ولا بودر دو تارت ولا لو جو دو سيترون نحطوهم على فان.
il faut bien mélanger. لازم نخلطوا bien هذا le mélange باش ما يكونوش les grumeaux. وكما قلت لكم اللي ماشي موالف يدير هاد لو غاتو هدايا il vaut mieux يجوزوا دونك في السياج. ناخد les blancs de هادوك اللي قالوا. Et là, je vais faire une sorte de pâte d'amande. هاد الفترة نستعمل une maryse, donc une spatule. Il vaut mieux ناخد une maryse donc. Voilà, donc ناخد une maryse اللي تكون dure خير. ندير la pâte d'amande تاعي حتى تولي donc une pâte عجينة متجانسة, une pâte homogène. Voilà, بهذا الكيفية. يعني c'est comme une séance de musculation parce que j'ai vraiment solide يعني. كي نشوفوا لي بول تاعنا بداو يتقالوا هي لو سكر يعني كي نطيبوه دو بريفيرونس ما نمسوش, ما نستعملوش اي خاصة تو سكي ميتاليك يعني الاواني الحديدية. Parce que là, استعملنا des trucs comme ça, le sucre تاعنا راح il va se cristalliser ويولي inutilisable, ما نقدروش نستعملوه. كي نشوف بلي لو sucre تاعي داب مع الماء نقدر نزيد لا température parce que ما كاش يعني لو ريسك على لو sucre ياخذ لون. هو لو بوت انه لو سيرو تاعنا ما ياخذش لون. لازم نتعلموا يعني نتعرفوا على ان سكر كوي بوتي بولي ا فيو دوي, يعني بالعين نقدروا نعرفوا الى لحقنا لهذيك لا تمبيراتور. قلنا كي بدا يغلي لي بول يكونوا يغليو رابيدمون, وكي يطيب يبداو يتقالوا لي بول ويكبروا. دونك ça nous donne ولا كيما قلت لكم نديروا كيما درنا في طارت او سيترون مورينغي, كي درنا لا مورينغ ايطاليان. كيفاش درنا لو تيست؟ خدينا ان فير دو, حطينا لا بوينت دو كوتو تاعنا داخل لو سكر كوي
جوزناه في الماء باش ما نحرقوش يدينا كي نحصلوا على اون بول كي شغل دو شوينغام هذيك هي لا بون كويسون ولو بلو سامبل بيان سور يكون عندنا ان ترمومتر باتيسري نحطوه داخل الاناء كي يلحق entre 119 et 121 degrés نحوه هنا رانا لحقنا لا بون تمبيراتور نلاحظوا بلي لي بول تقالوا كي نحرك هكذا سي بور هوموجينيزي باش لا تمبيراتور تكون هوموجين بارتو باش نتفادى استعمال لو فوي ولا اون سباتول على ليميت نقدروا نستعملوا اون سباتول en plastique si c'est vraiment nécessaire. والفرق دونك ما بين لا مورينغ ايطاليان ولا مورينغ فرونسيز هو انه لا مورينغ ايطاليان نطيبوا السكر ولا مورينغ فرونسيز لو سكر نرميوه هكذاك ديريكت على لي بلون دوف صح سي اون مورينغ فراجيل يعني حساس سي اون مورينغ اللي تكون حساسه تطيح رابيدمون خاصه في وقت السخانه وين يفي شو دون لا كوزين جينيرالمون في المطبخ الحراره تكون مرتفعه Voilà, بعد ما حطينا لو سكر نزيدو في لا فيتيس دو باتور دونك فوالا لا مورينغ تاعنا ما نخلوهاش كيما بور لا طارت دونك نحطو ما ننساوش لا بودر دو طارت تاعنا وما نخلوهاش تطلع جوسكا فورماسيون تاع لو باك دوازو هذاك كيما لا مورينغ لازم نخلوها شويه موالوز تكون طريه لا مورينغ تاعنا encore un petit coup. Voilà. دوك رايحين نديرو دونك لو ميلونج نبداو نديرو دائما كيما موالفين ان بري ميلونج يعني نديرو كميه صغيره environ de 1/4 نديروه ميم رابيدمون يعني بسرعه ما كانش ما هاد لو بري ميلونج هذا يسهل لنا الخلط كي نزيدو لو ريست دو لا مورينغ كيما قلت لكم هاد لو ماكارون هذا نقدروا نديروه ان طونك بوتي فور يعني طونك غاتو سيك كيما نقدروا نديروه سين ديسير نديروهم كبار ورايحين نديروهم ان شاء الله في اعداد مقبله نديرو دي ماكارون اون ديسير هنا سي امبورطون دو بيان ميلونجي لازم نخلطو بيان فوالا نزيد لو ريست نحط
ou les macarons. C'est un gâteau donc qui se conserve une boîte hermétique pendant plusieurs mois au frais. بدون الحشو. Et là نروح délicatement يعني غير بالعقل. ودايما on va reproduire toujours le même geste. Le centre البر بهذه الكيفية. كي نشوفوا بلي الميلونج تاعنا متجانس يعني كي نشوفوا بلي لاباري تاعنا هي هوموجين دونك ناخذوا une corne وهذا هو لو جيست لو بلوز امبورطون يعني المهم في هذه الكيفيه سي هذا لو جيست هذا c'est ce qu'on appelle donc macaroni. هذا نلحقوا à bonne consistance. نرجعوا الخليط تاعنا شويه ليكيد. Voilà, de la sorte. Voilà. Donc, الحقنا à bonne consistance. نشوفوا بلي كاين un ruban qui se forme. يعني شريط هكذا تاع l'appareil. Donc, on a donc le four à 160 degrés. On donc وجدنا donc un plan de dressage, un plan allant au four. خديت deux plaques. Donc la cuisson تاعنا رايحه نديرها double plaque. نقدر ندير بطريقه يعني عفويه ولا كيما حبيتو يعني ان تروك بيان فان نديرو اون فاي ونديرو دي سيركل هكذا بلو كومبا نكونوا كاع بلو ميم ديامتر على حساب لو ديامتر اللي حبيتو نحطهم تحت لو سيلبات ناخذ اون بوش دونك ادوي سامبل تاع 8 ولا 6 ملم. Et là, on va passer le dressage de les macarons terrain. Et pour éviter donc d'attendre la cuisson, on a حضرت مسبقا des coques de macarons ou le dressage. Donc كي ندرسيو ما ندرسيوش حتى البور تاع لو سيركل نحطوه غير في الوسط c'est pour ça les qui quand on macaroni كنا نحوسوا على une texture liquide. وهنا عندنا طريقتين يعني سواء نحوسوا على دي ماكارون بريون نطيبوهم مباشرة بعد لو دريساج ولا دي ماكارون مات يعني ما يبريوش هادوك نخلوهم 10 مينوت
حتى تتفورم يعني حتى يكون نكروت هكذا من الفوق نحطو يدينا ما يجيش لاباغي في لو دوا. فوالا بيان سور نكمل لاباغي تاعي حتى يخلص. نحي ما نحطوش هذا في الفوق. نحط فوق لا بلاك تاعي. Et là je vais faire هذا لو جيست هذايا. هنا وإلا غلطنا وكان عندنا ان اباري كي ني با تري ليكيد نقدر ولا خرجوا لنا دي شابو فوق لو ماكارون نقدر ناخذ ان فير دو وين نحط يدي في الماء ونحي هذوك لي. هنا رانا ان بون ريزولتا. فوالا الى كيما قلت لكم كويسون ا دوبل بلاك. نخليهم يطيبوا une dizaine de minutes هكذا 10 دقائق à peu près. بصح il faut surveiller le four. Là on va débarrasser. دونك قلت لكم قبيل بلي انا وجدت دي ماكارون اي دونك ندوزو ديريكتومون لو فوراج للحشو. فوالا نتحصلوا على هاد لو ريزولتا. دونك اللي رايحين voilà.